الدرس اللي درتو البارح في صباح الشروق حبيت نعاوده لكم هكذا كما نقولوا بالشرح الممل. طبعا col chemisier كيما راكم تشوفوا فيه، هنا تعمدت درت deux couleurs باش تشوفوا le modèle كيفاش يخرج. Voilà طريقه la transformation. الحاجة الاولى اللي نديروها نروحو نحطوا le patron de base ديالنا، patron de base، ونروحو نديرو la transformation تاع les manches، les découpes، شنو حابين نديرو، est-ce que pyjama، est-ce que robe، est-ce que veste. Alors الحاجة الاولى واش نديرو؟ نجو من الرقبه نهبطوا هنايا 3 سنتيمتر كيما راكم تشوفوا هنا 3 سنتيمتر، ونخرجوا عرض تاع le revers، القلبه تاع le col كيما راكي حابه، 5، 6، تقدري حتى 10 سنتيمتر. انا هنايا بدلنا، عاودنا رسمنا le col. طبعا كي خبطنا 3 سنتيمتر درنا ب la coupe، عاودنا رسمناه، هنا خرجنا 5 سنتيمتر. نجي لهنا دوكا les boutons رانا حابين نديروهم، الا حابين نديروهم من لهنا، alors نجي نحسو نطلعوا حوالي كان نهبطوا حوالي 15 سنتيمتر. الا حبينا نديروها مع l'écartement de poitrine نجي مع longueur de pince. الا حبينا نديروه القفالي هنايا عند la taille نجو عند la taille. Alors انا هنايا خيرت نديرو مع l'écartement de poitrine، خرجت هذيك 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر ولا 2.5 ولا 3 تاع les boutons. OK، نجي بعد ما رسمنا رقابه خرجنا هذيك العرض تاع le revers، خرجنا هذيك الزوج، 2.5 حتى 3، ووصلنا بيناتهم بالمسطره، درنا 2 سنتيمتر وهبطنا الطول. طبعا هنا الطول المراد. هذا الحاجة الاولى، رسم le revers. الان رحنا درنا رسمنا la parementure. La parementure واش هي؟ هي هذه القلبه الدخلانيه، راكم تشوفوا فيها القلبه هذه. جينا من هنا خرجنا 5 سنتيمتر، ومن بعد منا 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر خرجنا 10، ووصلناها طبعا بالمسطره. يعني هذا هو كما نقولوا le revers ديالنا، ولا ما كانش la parementure يعني السجاب. Voilà، يعني الموديل هذا حتكون فيه زوج قطع، زوج قطع يعني من جهة واحده، يعني كامل اربعه. القطعة الاولى هذه والقطعه الثانية هذه. طبعا هذا بالنسبة للامام. الان نروحوا نحولوا le dos ونديروا le col يجي من الفوق. الحاجة الاولى قبل ما نقلبوا الورقة راني حنحسب منا لهنا حتى الخمسة، عفوا حتى 3، شحال عندنا القيمة. طبعا حسبناها هاد القيمة بالسنتيمتر. الان نروح نقلب لكم، عفوا نقلب الورقة. الان عندنا الظهر. الظهر درنا نديرو la transformation تاع الظهر، نهبطو هنا 0.5، 0.5، ونجي نديرها ب la coupe. طبعا le col، هاد le col اللي راكم تشوفوا فيه واش نديرو؟ شفتوا القيمة اللي قسناها في الامام اللي درنا عليها علامة في هذيك القيمة زائد هذه القيمة اللي راهي هنا، طبعا نحسبوها، صبنا هذه القيمة تاع l'encolure تاع le dos مع تاع الامام زائد 0.5، هذه 0.5 تاع la souplesse، عندنا 22 سنتيمتر، درناها من A لل B. OK، دوكا درنا عرض le col. عرض le col عندك le choix ديري entre 10 و 8 سنتيمتر، انا هنا درت 10 سنتيمتر. نجي من A، A درنا A B C D، من هنا 22 ونص، من هنا 10 سنتيمتر، A B C D. من بعد A، A فتحه طلعنا ب 1 سنتيمتر، C، C فتحه هبطنا ب 1 سنتيمتر، وحكمنا la courbe. شوفوا السير كامل في la courbe، ونرسم طبعا من C لل D كيما هكذا، ومن بعد من A فتحه لل B بهذه الطريقة. طبعا هذا le col، هذا le col يتفصل، نفصلوا منه زوج قطع. هنا au pli، ما معنى au pli؟ يعني عالطويه هكذا يخرج لنا le col تاعنا، يخرج لنا بهذه الطريقة. هاوليك يخرج لي هكذا، نفصلوه en deux، وهذا وهذه la parementure، هذه la parementure، هذه la parementure اللي تجي للداخل، وهذا le col. طبعا le col ديالي بعد ما عفوا le col ديالي بعد ما خيطته درت une couleur في ال rose يعني باش يبان لكم احسن. الطريقة تاعو، طريقه الخياطة، شوفوا كيفاش تكون. حبيت نقول لكم شوفوا النتيجة كيفاش راهي، شوفوا هنا في القلبه كيفاش راهي la finition وكيفاش تكون الخياطة للتحت. اكيد الا كنتم حابين تعرفوا طريقه خياطة col chemise بطريقة احترافية، طبعا ما عليكم غير تخلوا لي في التعليقات وترسموا لي هذا الدرس وتصوروه لي وانا نصححه لكم. voilà.